مزيك فن تبع الموجة. Merci de me recevoir ومرحبا بالابريز اللي بحضنا اليوم الكل. كيف ما قلت انت دونك لو ماردي 6 اوت ان شاء الله في كرتاج. محضرين برشا حاجات. كيف ما قلت انت زاد كل عرض اون اسي هكا دو لي فير معناتها دو بيرسوناليزي ان بو لو شو للعرض. Ou bien sûr, Festival Carthage, on va personnaliser le show et on va faire le show. Il va y avoir du grand show, Inch'Allah, que ce soit en entrée, que ce soit le finish, le spectacle. Il y a plusieurs happenings, il y a des invités surprises, des gens qui brillent à l'international. نضال سعدي جون تونسي طلع لفرنسا عمره 10 سنين. طلع لفرنسا عمره 10 سنين ومن وقتها عنده حلم. الحلم هذايا هو انه يطلع sur des scènes mythiques et des grandes scènes كيف ما celle de Carthage وبنزرت ويكون في des festivals internationaux زي نتاع سينما كيف ما نتاع مراكش وكل شيء. طلع عمره 10 سنين لفرنسا بالحلم هذايا. من بعد بحكم لا سوسيتي نتاعنا ساعات الدومين هذايا اون بريفيليجي بلوس القرايه كو الدومين هذايا بور لا ستابيليتي وكل شيء. دونك تبعت القرايه سمعت كلام بابا وامي كملت قرايتي. وقتها انا نعمل في الماستر نتاع المانجمنت نتاعي في باريس. ا مومون دوني قلت توا نضال لو مومون اللي انت يلزمك تعمل ان شوا تبع القرايه والخدمه نتاعك والا تبع الحلم نتاعك وتخدم لها. وقتها بدا نضال يعمل في دي سين اوفيرت ومن بعد دي كافي تياتر ومن بعد عملت دي كونكور دامبروفيزاسيون ومن بعد لقيت روحي تري رابيدمون devant des millions de téléspectateurs في فرانس 2 في ايميسيون في فرانس 2 اسمها اون دوموند كان رير مع لورون روكي وبرشا كبارات نتاع التلفزه في فرنسا. وقتها نجم نقولوا اللي انا وقتها جيت ان اسكرو على خاطر ما عندي ما نعمل غادي مش كيف ما اليوم على خاطر جو نافي با لي زارم نيسيسير ما عنديش ليكسبيريونس ما عنديش لو ريتم ما عنديش لا تكنيك ما عندي حتى شيء ولقيت روحي ديفون دي مليون دو تيليسبكتاتور. من بعد ليميسيون هذيك جيت نكتب في سبيكتاكل نتاعي الاولاني لو سبيكتاكل فرونسي ديبلوماتيكمون انكوريكت وانا نكتب في السبيكتاكل هذايا كيف جو كونتينيو ا فير دي كافي تياتر. عملت اون فورماسيون دو تياتر بريفي. كملت كتبت الوان مان شو نتاعي اون باراليل بديت نمثل لقيت روحي في مسلسل تونسي. بالمسلسل التونسي هذايا خديت ان بري اولاد مفيده. اون باراليل مع اولاد مفيده جو جوي لو سبيكتاكل نتاعي فرونسي في فرنسا اون تورني في فرنسا الكل على خاطر وقتها ما نجمش نعمل سبيكتاكل تونسي على خاطر ما كنتش متمكن اسي من اللغه التونسيه ومن لي ريفيرونس نتاعنا ومن الضمان نتاعنا فيك انا مشيت لفرنسا عمري 10 سنين. دونك جو نافي با اسي دو ميتريز. من بعد الوان مان شو هذايا عملت زاد اون بيس دو تياتر وجي جوي لو رول دو هامليت دو شكسبير dans une pièce de théâtre qui s'appelle L'être ou ne pas l'être. Donc لعبناها في فرنسا ولعبناها في بلجيكا. لقيت روحي زاد في الافريك سوبساهاريان avec une émission اسمها le Parlement du Rire تتعدى في كانال بلوس. donc في tous les pays francophones de l'Afrique subsaharienne. ووقتها زدت خدمت على روحي دونك كافي تياتر فورماسيون تياتر كونكور دامبروفيزاسيون. وبحكم لو فات اللي جي باسي دو بلوس ان بلوس دو تون في تونس وجاتني اون اوكازيون بور بريزونتي اون ايميسيون في تونس. دونك بديت نتمكن اكثر من اللغه من لي ريفيرونس وكل شيء في تونس. وقتها بديت نكتب في الوان مان شو نتاعي التونسي بعد ما عملت لا بروميير بارتي نتاع جمال دبوز في كارتاج عام ناول. وقتها بديت نكتب في الوان مان شو نتاعي بالتونسي. باش نكتب الوان مان شو هذايا جي بريفيري مونتوري بدو كوتور. واحد اللي هو كاتب بور نويل مدني بور باتيست لو كابلان بور برشا كبارات في فرنسا. واحد اللي هو بور لا ميزون سين وبور الكتيبه اللي هو تربيت انتر كيمي توفيق جبالي سي توفيق جبالي باردون اللي هو عزيز جبالي. دونك ولد التياتر دونك خدمت مع عزيز جبالي في الكتيبه وفي الميزون سين. دونك هذايا هو نضال السعدي. جمهور نضال السعدي تنجم تشوف في الببليك ان ببليك تري ديفيرسيفي
beaucoup de jeunes, des parents يجيبوا صغارهم, des parents des couples يجيو وحدهم, des parents يجيو باش يتفرجوا معاهم ولدهم en bas âge يجيبوه معاه. Après, فما on va dire 60% اللي هي des jeunes وما نكذبوش على بعضنا, فما زاد برشا بنات. يظهر لي à mon avis هو هذا الجمهور هو اللي يجاوب عليه, باسكو احنا بعد العرض زاد نجموا نحكيو عليها اكثر, اما جو بونس كو الكيستيون هذه لو بوبليك بلوس ليجيتيم باش يجاوب عليها كو انا, على خاطر ابخي تو معناتها الشيء اللي نعملوا فيه هذا الكل سي دو ديفيرتيسمون, et pour divertir qui? Pour divertir le public. Donc c'est au public de juger qui il veut voir sur cette scène et qui il a envie de voir معناتها شكون يحب يشوف en train de le divertir. والله السؤال هذا جو بريفير تسأله للببليك, على خاطر كو سوسوا العباد اللي يعملوا في المسرح ولا العباد دو رون انفيريور كيفي انا اللي جو ني با لا نوبليس نتاع المسرح, اللي je ne suis qu'un charlatan pour certaines personnes. العباد de rang inférieur بالنسبة لي أنا, ce qu'on fait زادا on le fait pour le public. جماعة المسرح ce qu'ils le font pour le public. Donc بكري ولا je pense que cette question il faudrait la poser للpublic, تشوفوا هو شنو يحب يشوف وهو ce qu'il est satisfait ولا, وهو يختار qui il a envie de le voir, de voir le divertir. الحقيقة فما des bâtons dans les roues, فما lynchage, فما un acharnement من برشا عباد من de la sphère théâtrale. نجم نفهمهم على خاطر هما ils ont fait des études de théâtre, ils sont dans la noblesse et dans le grand art du théâtre, et moi je ne suis qu'une simple personne de rang inférieur. Donc نجم نفهمهم, يقول لك احنا ولا نوبليس نعمل فيها كل شيء, بعد نجيو نعطيو الكرتاج الواحد ما يسواش كيف ما نضال سعدي. Donc نجم نفهمهم, mais après how le public معناتها il est présent à chaque fois. انا je fais du mieux que je peux pour m'améliorer, je respecte le public ونحاول نعطيه معناتها le meilleur de moi-même. يا جماعة محلاها تونس, محلاكم تونس تبدا عايشة وعاملة جو كيف من هكا. جماعة نطلب منكم طلب واحد, نحبكم كيف ما انتوما كيف من هكا نهار 3/6 أول